Shopping صار أحيان على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. من أجد الاختراعات يلي بالفعل بيريحوا ست البيت بكل معنى الكلمة، هال Clean Max robot ألمانية الصنع ما إلا ندوره وهو بيشتغل لحاله، منعايره لمدة نحن منحددها وبينظف البيت من دون أي جهد ومن دون ما نحن نوجهه أو نحركه. يستعمل على الموكات، على البلاط وعلى الباركيه كمان. مزود ب sensors، عند اصطدامه بأي حاجز بغير وجهته، حتى إذا في درج أو حفة ال sensor بينتبه لهم وبيغير مساره. ألمانية الصنع وجودتها كتير عالية، فيكن تحصلوا عليها ب 120 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنعطي الهم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكلة. Coupe Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شيء بدنا اياه بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية. بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا عليها ب 24 دولار بس، ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا تقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساعد 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكزيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical، فيكن تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب 26 دولار بتحصلوا عليها، والعرض هلا كل ما تشتروا 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. لكن يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما قالن إلا يستعملوا مورينجا tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكثيرة والطبيعية 100%. والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها فيتامين A، فيتامين E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلا لكل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون، مطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلا صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلا على علبتين مورينجا tea ب 24 دولار بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. قد ايه بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، واوقات بالسفر بنضطر ناخذ مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم لانه بتناسب كل الناس. فيها 65 مليون microbeads، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي أخدناها ويلي بتناسبنا وبتحافظ على وضعية جالسة للعمود الفقري من الرقبة لأسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر. وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يتطوروا ويزيدوا، كما أنه بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. فيكن تحصلوا على ايربيلو ب $26 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. من نحن وصغار ما فينا نشوف غزل البنات وما نطلب من اهلنا يجيبوا لنا منه. هلا صار في cotton candy maker machine سعرها $40، بتخلينا نعمل cotton candy ببيتنا بطريقة مهضومة نحن وجامعين الاولاد حولنا وعم نلعبهم. حتى بال birthdays الاولاد فيهم يستعملوها لانه طريقتها كتير سهلة وامنه، واكيد بينبسطوا فيها كتير. بدكم بس تحطوا سكر مطرح الفراغ بالنص وبتكبسوا زر ال on لتدور. بتمسكوا حيلا stick بايدكم وبتصيروا تبرموها ليلف السكر عليها، وهيك بيصير عنا اطيب cotton candy. اذا بدكم اياهم ملونين بتحطوا السكر ب colorant وبترجعوا بتحطوه بال machine وبيطلع اللون يلي بدكم. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتحصلوا على هال machine ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو برو الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو برو الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. ممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو برو الأصلية في منها للإزاز العادي ب $36، ولل double vitrage ب $75، والأهم إنه مكفولة ل5 سنين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.